الاحداث اللي بتحصل في الاماكن دي. الفن الجرافيكي حضرتك النهارده موجود في سور برلين لحد اللحظه اللي احنا فيها دي، بيعملوه مزار سياحي، وده فعلا كان بالنسبه للمصريين وبالنسبه للاجانب او الناس اللي الناس اللي هم ما حضروش معانا احداث الثوره، كانوا بيجوا يعني بيشموا هوا وبيشموا ريحه الثوره في السور اللي هو احنا بنعتبره ده كان جزء مننا وكان جزء من عرض مشاكلنا اللي احنا كنا بنعيشها هنا هوت في الميدان. ودوت انا بعتبروش نظافه، يعني هم لو بيتكلموا في نظافه يروح يشوف تلال النظافه اللي موجوده في الشوارع، يشوف النظافه اللي في العيش، يشوف النظافه اللي في الميه. بالفرشة والألوان أبدع شباب مصر الفنانين وحولوا شوارعها إلى متحف ومزار عالمي وتاريخ. إيمان توني، 90 دقيقة، قناة المحور. معنا على التليفون عضو البرلمان السابق الدكتور مصطفى النجار. مساء الخير دكتور مصطفى. مساء النور استاذ عمرو. تعليقك ايه على ازاله الرسومات التي كانت موجوده على جدران شارع محمد محمود؟ جدا بصراحه من موقف الحكومه الحالي اللي شغلت نفسها بمسح الجرافيتي اللي هو بيمثل يعني احد ذكريات الثوره المهمه لكل شباب. يعني في نفس الوقت يعني الحكومه بدل ما ترتب اولوياتها وتجمع القمامه اللي موجوده في الشوارع اللي خلت مصر عباره عن يعني صندوق قمامه كبير، شغله نفسها ان هي تمسح الجرافيتي وتحط حراسه عشان الناس ما ترسمش تاني. فقمه المهزله اللي حصل بصراحه، لكن في نفس الوقت يعني احنا عايزين نفهم بين اعمال تطوير ميدان التحرير يعني يشيلوا الزباله الاول يا دكتور مصطفى قبل ما يشيلوا الجرافيتي. ها طبعا يعني الجرافيتي ده فن ويعني على ده فن راقي يعني جميله، لكن يعني كان نفس المجهود ونفس الحميه ديت نشوفها في جامع القمامه اللي مغرقه شوارع مصر كلها. صحيح. طيب يعني انت بتشوف ان يعني المفترض ان احنا نحافظ ازاي على يعني هذا التراث اللي اكتسبناه من الثوره، الرسومات الجميله دي كانت بتعبر عن روح الثوره، فن الجرافيتي اللي كان موجود على الجدران ده كله كان بيؤرخ لفترات واحداث مهمه. شايف يعني ايه المطلوب يتعمل عشان نحافظ عليه؟ المطلوب ان الكلام ده يتم يعني اعادته تاني، ويعني نشوف دول زي ايران ولبنان بتعتز قد ايه بالشهداء وبشهداء الثورات على وجه الخصوص، وصورهم مليانه يعني ماليه كل الميادين. فلازم ده يتعمل في مصر، ولازم الحكومه تعتذر عن اللي هي عملته ده، لان يعني في نوع من انواع المراهقه السياسيه وفي نوع يعني مش مفهوم خالص، يعني مش قادرين نفهم ايه اللي هي بتعمله دوت بالظبط. بشكر جدا البرلماني السابق الدكتور مصطفى النجار. معنا على التليفون الفنان عمار ابو بكر رسام الجرافيتي الشهير. استاذ عمار اهلا بيك. اهلا وسهلا. ازي حضرتك؟ انت نزلت امبارح على طول عشان ترسم مجرد ما عرفت ان في رسومات بتحذف، انت انطباعك ايه على اللي بيحصل ده؟ لا هو انطباعي بسيط جدا. اولا يعني ان ده بيدلل يعني ان النظام زي ما هو موجود، ما فيش اي حاجه اتغيرت منه، نفس العقليه اللي هي بتتصرف يعني انا اسف ان انا اقول ان هو فيها نوع من انواع الغباء. يعني احنا امبارح كنا بنتكلم مع الناس فبيقول يعني احسن ده كده على الاقل نظافه، فهو طبعا اكيد مش فاهم ومش حاسس. فلما يكون حد من المسؤولين او حد من الناس اللي جم من قبل الشرطه، طبعا انا مش بتهم طبعا الداخليه لان اكيد انا ما شفتش عساكر ولا ضباط ماسكه الرول، هم بتوع البلديه اللي تبع البلديه هم اللي عملوا كده. وبمجرد ما جت واحده زميلتي، انا اظنها اخطاء بيروقراطيه صغيره من موظفين صغيرين يا استاذ عمار ولا ايه؟ لا يا فندم، هو طبعا الفكره اكبر من كده. يعني محمد محمود بقى له 4 ايام موجوده في المدرعات بشكل مفزع جدا، وهي كده كده مداريه الجرافيتي، فيعني ده كان بشكل مستفز اكتر من ان هم مسحوه. يعني وجود الداخليه في شارع محمد محمود، الداخليه اللي هي متهمه بقتل الثوار في نفس الشارع ده، ان هي تكون موجوده في شارع محمد محمود قدام الجدار بتداري كل الشهداء، فده اكيد هي اكيد مرتاحه، اكيد مبسوطه ان الجدار اتشال، ان هو يعني. وبعدين الفكره مش فكره برضو يعني تخليد الشهداء على الجرافيتي، لكن هي زي ما يمكن حد قبل كده اتكلم وهو بيتكلم بيقول ان ده تسجيل للاحداث، يعني تسجيل للاحداث، وكانت في احداث كثيره جدا حصلت متسجله واحنا كنا بنشتغل واحنا فاهمين ده كويس جدا. واعتقد ان في ناس كتير جدا في مناطق كتيره بره يعني اتصلت بينا وعملت معانا لقاءات كتيره جدا ان هي معجبه جدا باللي بيحصل. الجامعه الامريكيه نفسها كانت معجبه باللي بيحصل. الجامعه الامريكيه مطلعه كتاب اعتقد ان هو هيطلع في الشهور اللي جايه، صحيح، مهم جدا عن الجرافيتي، وهو اللي اتمسح السور بتاع الجامعه الامريكيه. عموما يعني انا عايز اسالك برضو الرسم الجرافيتي الواحد بياخد منك وقت قد ايه تقريبا؟
والله احنا ابتدينا الجرافيتي ده تحديدا عند السور ده بمجرد ما اترفع السور في 25 يناير 2012. امتد السور بتاع الجامعه الامريكيه وبقى مساحته كبيره جدا. فاحنا ابتدينا بالظبط من احداث 2 فبراير يعني بعد مذبحه بورسعيد. وكانت كل الموضوع ان احنا موجودين مع الثوار، احنا بنتسهم من احداث محمد محمود الاولى ان اللي داخل محمد محمود هم البلطجيه. فانا كواحد عندي امكانيات يعني فنيه، اقدر ان انا اعمل بورتريه، اقدر ان انا ارسم. ده كان بيفرق كتير جدا مع الثوار وهم داخل محمد محمود. احنا ابتدينا من 2 فبراير وفضلنا في الشارع يعني ما يقرب من 50 يوم، كان مجموعه كبيره جدا بنشتغل مع بعض وان احنا بنحاول ان احنا نثبت. واعتقد ان ده ظهر في الاعلام كتير وظهر في الجرايد كتير، ان بنحاول نثبت ان اللي جوه محمد محمود عمرهم ما كانوا بلطجيه، عمرهم ما كانوا بيتعدوا على الداخليه من الباب للطاق. مش خايفين من اي مواجهات مع الامن لو نزلتوا يوم الجمعه الجاي ترسموا على الجدران تاني؟ احنا نزلنا امبارح وكنا على اتم استعداد ان اي حاجه تحصل. لا احنا نازلين امبارح مش بنتخانق مع الامن، احنا عارفين ان البلديه هي اللي بتمسح، ودي مش اول مره تعملها، اكيد عملتها قبل كده كتير. لكن احنا بيجرحنا شارع محمد محمود لان هو ده الفيصل اللي ما بيننا وما بين النظام الحالي والنظام السابق. طب رايك ايه في قرار وزير الشباب بتحويل جدران مراكز الشباب لجداريات لجميع المبدعين؟ ده قرار عادي جدا، يعني ما يعنيناش شيء. يعني اصل الفكره احنا بنتكلم ان الجرافيتي مرتبط بموقف ومرتبط بمكان ومرتبط بحدث، لكن كل ان هو يامر الناس ان هي تطلع ترسم على الحيطان ده كان اوريدي بيتعمل على المدارس وبيتعمل في كل حته. فاعتقد ان ده مش قرار يعني هيبسطنا يعني او يدينا مساحه ان احنا نكون يعني كده نعتقد ان ده رد او اعتذار او شكل من الاشكال دي خالص، مش كده. بشكر جدا الفنان، شكرا استاذ عمار ابو بكر رسام الجرافيتي المشهور. ومعنا على التليفون استاذ عمرو القاضي امين عام ائتلاف فناني الثوره. مساء الخير استاذ عمرو، اهلا بيك. مساء الخير يا استاذ عمرو، اهلا. تعليقك ايه على ازاله الرسومات اللي كانت موجوده على جدران شارع محمد محمود؟ والله انا بعتبرها هو نوع من انواع احتواء الثوره، يعني زي الاحداث اللي كانت بتحصل قبل كده. ولانه طبعا اللي بيدعي انه من جوه الثوره وهو بيقود حكومه بيقود دوله، وهو مش واخد باله انه احد الاسلحه الرئيسيه اللي ادت لوجود الثوره ونجاحها الى حد ما او الى حد كبير، انه دي كانت احد الاسلحه دي هي الجرافيتي الموجود. كنا نتخلى عنها، فهو بيتخلى عن جزء كبير جدا من الثوره، وهو الجزء الاكثر عبقريه والاكثر سلميه والاكثر فنيه اللي ابهر العالم وخلى للثوره شكل مختلف تماما، يعني ابهر العالم بشكل كبير. انت في دعوه اظن تم توجيهها للنزول للرسم على كافه الجدران الموجوده في مصر لجميع الفنانين، مظبوط؟ طبعا. طبعا. طب انت بتشوف ازاي نقدر نحافظ على تراث الثوره يا استاذ عمرو، يعني في تقديرك الشخصي؟ والله انا شايف انه المحافظه على تراث الثوره ياتي من الثوار والناس المؤمنين بالثوره في اماكنهم. يعني انا شايف انه يعني هو اكثر عبقريه طبعا، انه حتى ايام المجلس العسكري لما كان موجود كان كل ما يجي الحيطه كان الشباب بينزلوا ينزلوا يرسموا على الحيطان بشكل اكثر عبقريه وافضل من الاول كمان. يعني انا شايف انه احد العلامات الحقيقيه للديمقراطيه والحريه هو الجرافيتي اللي حتى سجنوا منه جزء كبير جدا لمجرد التعبير عن الراي ووجود شكل فني مختلف بيعبر حتى عن الراي السياسي. انا شايف انه من حق كل بتوع الجرافيتي طالما بيتعاملوا بشكل فني حتى لو كان فيها راي سياسي او شعار سياسي معين بيدعو الى الحريه وبيدعو الى ان الثوره مستمره لحين الوصول لكل المطالب اللي احنا كنا عايزينها واللي خرجنا عشانها. انا شايف انه كل جدران مصر متاحه لكل فنانين الجرافيتي، لان دول من اهم الاشياء اللي خرجت بيها ثوره 25 يناير. صحيح. لا وكمان فكره وجود يعني حيطان مدهونه وحواليها مدرعات وامن مركزي محتاجه فعلا نوع من التامل يعني الحقيقه. يعني مش عايزين، يعني خلينا نبص في المرايه بشكل اوضح. يعني هل حتى اللون اللي هم بيحطوه على الحيطان ده هل هو لون حتى يدعو حتى للتفاؤل؟ يعني ده حتى يعني دكاتره الامراض النفسيه يقول لك ده يصيب بالاكتئاب بشكل عام. لون قاتم وعجيب ودايما موجود في كل المصالح الحكوميه من بره ومن جوه، حتى لو بعيدا عن الثوره وبعيدا عن الجرافيتي وبعيدا عن اي شيء، حتى على مستوى الشكل الفني يدعو حتى الناس انه تبقى شايفه شكل مختلف، شكل جميل، شكل يحث على الوطنيه بشكل او باخر، بيفكرنا دائما بالثوره. لكن اللي عايز يحتوي الثوره اقول له اذا انت فكرت انك تلغي الجرافيتي في يوم من الايام او انك تمحو اثار ثوره بانك تمحي الجرافيتي من على الحيطان،
يعني حطرتك حتى ارواح الشهداء اللي موجوده في هذه الشوارع المجيده، يعني اذا كان في محمد محمود ولا مجلس الشعب ولا مجلس الوزراء ولا اي صحيح. مكان يعني. بشكر جدا استاذ عمرو القاضي امين عام ائتلاف فناني الثوره، والحقيقه رسومات جميله جدا بتؤرخ لثوره عظيمه. طيب في العالم كله لما بتحصل ثورات بيحافظوا على هذا التراث لانه بيؤرخ لفتره مهمه جدا من تاريخ هذه الدول، احنا كمان يجب ان نحافظ عليها. لكن الحقيقه اللي بيحصل ده انا محتاج تفسير واضح جدا من سيد محافظ القاهره ومن مسؤول من المحليات على ازاله هذه الرسومات الجميله اللي بتؤرخ لثوره 25 يناير. تعالوا دلوقتي نشوف نشره احوال مصر ونرجع تاني.